اهلا بكم مره تانية في كايرو دار. بنستكمل رحلتنا مع الماثيماتيك وطلبه الثانويه العامه، والنهارده بنكمل درسنا الكومبلكس نمبر في الالجبرا. وقبل ما نخش في الجزء الجديد عايزين نعمل بس ريفرشمنت كده صغير اللي احنا كنا خدناه قبل كده في الكومبلكس نمبر. اوكي، احنا اتكلمنا في الكومبلكس نمبر واحنا كنا قلنا عليه هيبقى اسمه زد، والزد كان عبارة عن x بلس i y. ايه هي الاكس؟ الاكس كنا بنقول عليها الريل بارت، وكانت الواي بنقول عليها الايماجينري بارت. طيب كان في حاجة عندي خدناها اسمها الزد بار، اللي هو كنا بنقول عليه الكونجيجيت نمبر، وكان الزد بار دون equals بالظبط x minus i y. طيب هنكتب حاجة كده صغيرة ونخلي بالنا منها كويس. أنا عندي الزد بلس الزد بار يعني النمبر plus its conjugate equals 2x equals 2x اللي هو double الريل part and z minus z bar equals تمام قد ايه بقى؟ 2i y. يبقى لما بستخدم السميشن او الادنج between the complex number and its conjugate, the result will be double the value of the real part, and the difference between the complex number and its conjugate equal double the imaginary part. طيب في عندي حاجة اسمها الجرافيكال representation of complex number اللي هما بيسموها بالظبط كده argand plane. بيسموها argand ايه plane. بسيطة جدا. لو انا عندي الاكس واي بلين زي زمان، بس انا هنا هبقى مستخدم ده الهوريزونتال عباره عن اكس، وده هيبقى عباره عن الواي، وهنا هيبقى الريل بارت، وهنا هيبقى الايماجينري بارت. ده هنا كده هيبقى الريل بارت، وده هيبقى الايماجينري بارت. طيب 1 2 3 4 5 نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 negative 3 negative 4 1 2 3 4 5 negative 1 negative 2 negative 3 negative 4. تعال نعمل plotting لأي point كده. البوينت دي مثلا وهنسميها Z1. Z1 اهي. لو if we joining between the origin and Z we moved 2 steps، يبقى ال Z1 equals 2 steps on X plus move up to 3 on Y which is imaginary part. يبقى ال Z عندنا دلوقتي حاجة اسمها ايه بالظبط؟ 2 plus 3 I Y. طب لو انا عايز Z1 bar، Z1 bar this is the conjugate of the complex number, it will be 2 as we know minus 3iy. 2 and go 3iy in the opposite direction here like that, it will be here Z1
bar. So this is OZ1. OZ1 this is the بالظبط reflects on X axis. That means اللي انا اقدر استعمله دلوقتي او افهمه من الارجنت بلين ان انا عندي اي نمبر مع الكونجكت بتاعه بيديني reflection on X axis. reflection of A X axis or the line joining between اللي هو هنا كده joining between النمبر Z1 والكونجكت بتاعه بيبقى symmetric about X axis. تعالوا ننتقل بقى لحاجة مهمة جدا اللي هو درسنا النهارده التريجنومتريك formula of complex number. أنا عندي Z equals A plus BI or X plus I Y دي algebraic form. اسمها ايه؟ algebraic form. طيب في عندي حاجة اسمها مودولس، اسمها مودولس of Z. هيبقى الرمز بتاعها مودولس of Z احنا هنسميها R. طب ال R equals ايه؟ ال R equal root X square plus Y square. X square plus Y square. تعالوا ناخد numerical value كده بسرعة. هو بيقول مثلا ال Z equals 3 plus 4I. 3 plus 4I. يبقى المودولس Z اللي احنا هنسميه هنسميه R equals square root of 3 square plus 4 square. It will be 5. This is the modulus of X of Z. modulus of Z. طيب عندي حاجة تانية غير المودولس. أيوة عندي حاجة اسمها argument. اسمها إيه؟ argument أو amplitude. اللي هو هنسميها سيتا. هنسميها ايه؟ سيتا. طيب والسيتا دي بتيجي ازاي؟ سيتا دي بتيجي اما بقول tan سيتا equals y over x. وطبعا هنا يهمني الكوادز. نخلي بالنا كويس جدا، نفتكر الحاجات اللي احنا خدناها في اولى ثانوي. ده الفيرست كواد، ده السكند كواد، ده الثيرد كواد، ده الفورث كواد. هنا الساين بتاعتنا بتبقى positive and positive. Here in the second quad negative and positive. Here will be yes positive, negative and negative, and the fourth quad will be positive and negative. As we know any angle in the second quad بتتكتب 180 minus. In the third quad will be right as 180 plus, and the fourth quad will be 360 minus. This is the general form. طيب نرجع نقول عندنا كوزاين سيتا. لو انا عايز اشتغل بالكوزاين سيتا، الكوزاين سيتا هتبقى x over r. That means ان الاكس هتبقى r كوزاين سيتا. يبقى دايركتلي الواي بتاعتنا هتبقى تمام r ساين سيتا. r ساين سيتا. This is the both value of each x and y. طب ايه هما ال x and y؟ ال x and y اللي هما كانوا z equals تمام x plus i y. طيب ما تيجي نعمل substitution بقى. هتبقى ال z equals هشيل ال x واحط مكانها
R كوزين سيتا بلس I هشيل y واحط مكانها R ساين سيتا. يبقى therefore this is the trigonometric form. لسه شوية فاضل لنا خطوة صغيرة جدا هنقول لها كده، هتبقى الزد بتاعتنا equals لو خدنا R common factor يبقى عندنا كوزين سيتا بلس I ساين سيتا. يبقى دلوقتي اللي احنا وصلنا له ان التريجونومتريك فورم of any complex number will be on the form R cosine theta plus I sin theta. نخلي بالنا ان الار هي المودولس always positive، الثيتا كونديشن بتاع الثيتا عشان ما ننساهوش belongs على طول لزيرو و2 باي، الزيرو اوبن وال2 باي الزيرو كلوز وال2 باي اوبن. هنقول لي ليه 2 باي اوبن؟ لان هي هتبقى ايكويفالنت لانجل زيرو. يبقى اكيد بنقول دلوقتي ان ال trigonometric form of the complex number obtained from the algebraic form such that ان الالجبريك فورم كانت x plus iy، عرفنا ان الاكس هي الار كوزين ثيتا، عرفنا ان الواي هي الار ساين ثيتا. يبقى therefore على طول ان التريجونومتريك فورم will be z equal r كوزين ثيتا plus i ساين ثيتا. خلي بالنا عايزين بس حاجه صغيره، ازاي انا how to put the angle in form of pi or depending على الباي، على طول بعمل multiply pi over 180. يعني مثلا الانجل 45، الانجل 45 كده نخلي بالنا هي على طول هتبقى 45 باي اوفر 180 هتبقى باي اوفر 4، لان انا على طول معظم شغلي هيبقى depends on باي. طيب لو خدنا مع بعضينا example كده صغير to check example. If z equals root 3 minus I, put z in the trigonometric form. الأول بطلع الإكس وبطلع الواي. نخلي بالنا كويس في اللي هعمله في الإكزامبل ده. x equals root 3 والy equal negative 1 which is the coefficient of negative I. So the modulus R will be square root of x squared plus y squared, so it will be the square root of root 3 power of 2 plus negative 1 power of 2, it will be, yes, it will be 2. Then now we have R equal 2. Tan theta, it will be, right, y over x. Y which is negative 1 and x which is negative 3. So لو احنا جينا على الكالكوليتر هنكتب shift tan 1 over root 3 ومش هنكتب النيجاتيف، هتطلع لي الانجل بتاعتنا كام؟ 30 degrees، هتطلع لي 30 degrees. بس خلي بالك انا هنا يهمني حاجه جدا، الاكس از بوزيتيف والواي از نيجاتيف. هنرجع تاني بوزيتيف ونيجاتيف فانهي كواد؟ بوزيتيف ونيجاتيف. اقول له كده since ان هي بوزيتيف ونيجاتيف والبيور انجل اللي كنا مطلعينها 30 degree، يبقى هقول له الثيتا ان فورث كواد. طالما الثيتا ان فورث كواد معنى كده measure of angle theta equals الفورث كواد بتتكتب ازاي؟ بالظبط 360 minus 30 it will be 330. طيب اتفقنا دلوقتي ان 330 هنعمل لها برافو، هعمل على طول multiply باي over 180. خلي الباي زي ما هي وكالكوليت 330 over 180 it will be 11 over 6. يبقى الثيتا بتاعتنا اللي هنشتغل بيها دلوقتي هي كام؟ 11 باي over 6. يبقى على طول اقدر اقول له ان الزد بتاعتنا equals مع بعضينا r كوزين ثيتا بلس I
ساين سيتا. تمام كده، يبقى على طول ال Z equals R which is equals to cosine 11 by over 6 plus I sine 11 by over 6, and this is the last four of the complex number Z. طيب يبقى دلوقتي احنا عرفنا او بنرتب خطواتنا مع بعضينا. اول حاجه الالجبريك فورم بتاعتنا اللي هي Z equal x plus I y. get the value of x, get the value of y. بعد كده بجيب المودولس اللي هو r x square plus y square under the square root. بعد كده بجيب الثيتا accordingly، يا اما بجيب عن طريق كوزاين او الساين او التان. المهم ان عندي ان انا بشتغل على الساين بتاعتي عشان احدد الكواد. زي ما قلنا هنا الاكس كانت روت 3 والواي كانت نيجاتيف 1، فكانوا بوزيتيف ونيجاتيف. عرفت على طول ان هما في الايه، في الفورس كواد. طيب تعالوا ناخد اكزامبل تاني عشان ناكد الموضوع ده. express the following number in the trigonometric form. In the trigonometric form, this is the number z equals negative 2 plus 2i. طيب let's try to solve it together. First we get x and y. X equals negative 2, y equals 2. From both of them we can get r. This is the modulus, which is the square root of x squared plus y squared. It will be negative 2 power of 2 plus 2 power of 2. It will be root 4 plus 4 root 8, which is equal to root 2. 2 root 2, this is the value of the modulus. Get tan theta equals y over x. It will be 2 over negative 2, it will be negative 1. Shift tan negative 1 or shift tan 1, it will be 45. This is the pure angle. Look here about the quad. It will be yes, negative and positive. Negative و positive معناها second quad. second quad معناها ان الثيتا بتاعتنا equals 180 minus 45, so theta equal 135. 135 135 يبقى نقول 135 times by over 180. It will be 3 over 4 by. يبقى therefore the final form of z it will be 2 root 2 cosine 3 by over 4 plus I sine 3 by over 4. نخلي بالنا ان الامبليتيود بتاعتنا هي بتبقى واحده في الاثنين with الكوزاين and with sine. This is our problem. طيب انا عندي some special cases. طيب هناخد واحده كده لو z عندي equals 1. معنى كده التريجونومتريك فورم بيبقى ايه؟ نشوف. الاكس هنا equals كام؟ equals 1. والواي مفيش imaginary part يبقى equal 0. طيب يبقى الار equals
1 square plus 0 square it will be 1. طيب tan theta y over x ال y ب0 وال x ب1 تبقى tan 0 over 1 equals 0. نيجي على الكالكوليتر نكتب shift tan 0 shift tan 0 الانجل بتاعتنا سيتا هتبقى 0 degree. يبقى على طول الزد دلوقتي اللي هي كانت 1 هتبقى عبارة عن 1 كوزين 0 بلس اي ساين 0. يبقى نخلي بالنا ان لما الزد تبقى ب1 على طول التريجونومتريك فورم بتاعتها هتبقى زد equals 1 كوزين 0 بلس اي ساين 0. طب لو الزد بقى equals نيجاتيف 1 يبقى على طول التريجونومتريك فورم بتاعتنا هتبقى كوزين باي بلس اي ساين باي. يبقى دلوقتي احنا عرفنا ان لما تبقى الزد equals 1 التريجونومتريك فورم بتاعتها كوزين 0 بلس اي ساين 0 عشان مش كل مره هنعمل لها بروف. طيب لو الزد equals نيجاتيف 1 تبقى كوزين باي بلس اي ساين باي. طيب لو الريل بارت هو بس اللي اكزيست. طب لو انا عندي الزد دلوقتي equals اي عادي جدا هتبقى الاكس بساعتها هي اللي بكام؟ ب0 and y equals 1. So r will be square root 0 square plus 1 square it will be also 1. This is r. So what about tan theta? Tan theta equals 1 over 0 اللي هي undefined. undefined معناها على طول ان الثيتا بتاعتنا الميجر بتاعها هتبقى باي اوفر 2 اللي هي 90 degree يعني. تمام. يبقى على طول نقدر نقول when z equals I so التريجونومتريك فورم z equals cosine باي اوفر 2 plus I sin باي اوفر 2. طيب لو الزد بقى equals نيجاتيف I يبقى برضو على طول. طب احنا خدنا في الاولانيه خلي بالنا لما كانت ال1 خدنا الانجل 0 ولما كانت نيجاتيف 1 خدنا الانجل الاوبزيت اللي هي 180. يبقى اوتوماتيك لما يكون عندي الزد باي خدنا الانجل 90 يبقى لما تبقى نيجاتيف اي اخد الانجل اللي تحت اللي هي 270 اللي هي 3 باي اوفر 2. ذات مينز ان الزد بتاعتنا هتبقى كوزين 3 باي اوفر 2 بلس اي ساين 3 باي اوفر 2. ودول السبيشال كيسز او الفور سبيشال كيسز اللي موجودين عندنا. طيب ممكن ناخد مسألة كومبليكيتد شوية هنشتغل فيها شغل كتير ونبدأ نشوف ايه اللي بيحصل. لو انا عندي زد دلوقتي equals 5 plus root 3 I over root 3 plus 2I وبيقول لي find الالجبريك والتريجونومتريك فورم. عايز التو فورمز. طب ما هي دي الجبريك. لا دي مش الجبريك لانها مش مظبوطه. طيب يبقى اول حاجه هقول له z equals 5 plus root 3i over root 3 plus 2i. زي ما خدنا قبل كده هنعمل ملتبلاي مين؟ ملتبلاي الكونجكت اللي هو root 3 minus 2i which conjugate? Conjugate of denominator root 3 minus 2i.
في الدينومينيتور عندي 2 conjugates number multiplied by each other, it will be 3 plus 4. It will be 3 plus 4. Make a distribution. 5 times root 3, it will be 5 root 3 minus 10i plus 3i minus 2 root 3 i square. نخلي بالنا ان الاي سكوير دي كروست ونغير العلامه دي تبقى بوزيتيف. تمام. يبقى دلوقتي عندي 5 root 3 plus 2 root 3 it will be 7 root 3 negative 10i plus 3i negative 7i over 7. Make the simplest form, then z equals root 3 minus I. This is the algebraic form. طيب, let's move to get the trigonometric form. Z equals root 3 minus I. What shall we do? So we have x here is root 3, y here is negative 1. It's similar to the first problem. Then r equals square root 3 power of 2 plus negative 1 power of 2. It will be 2. تاني حاجة لازم أجيب الثيتا. هقول له tan theta equals y over x. It will be negative 1 over root 3. هتطلع لي 30. ده pure angle. 30 in fourth quad. عرفت منين يا مستر ان هي في الفورث كواد؟ هنرجع تاني واقول الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف. يبقى معنى كده ان الثيتا عندنا هتبقى 360 minus 30 هتبقى equals 330 degrees اللي هي 11 by over 6. Then finally the trigonometric form will be 2 cosine 11 by over 6 plus I sine 11 by over 6. ودي كده نقدر نقول عليها التريجونومتريك form of the complex number. Then we have to know important notes. الimportant notes بتقول ايه؟ بتقول if we have a complex number and it's not in the simplest form, if it's algebraic like the previous example, then we have to multiply by the conjugate of the denominator to convert it in the simplest form, which is algebraic form. So get x and y and make your process to get the trigonometric form by using the modulus and amplitude. طيب, في حاجة عايزين نقول عليها مهمة جدا. ايه هي؟ لو انا عندي z equals r cosine theta plus I sine theta. دي مهمة جدا نخلي بالنا منها. لو انا قلت نيجاتيف z هتبقى، بصوا بقى، احنا اتكلمنا من شوية على ارجنت. لو انا عندي هنا كده الزد، تمام، واتفقنا ان هينزل لتحت كده، هيبقى هنا ايه؟ زد بار. طب ده هيبقى نيجاتيف زد، نيجاتيف ايه؟ زد، اللي هو الاديتيف انفرس بتاع الكومبلكس نمبر. طيب لو الانجل دي سيتا، هتبقى الانجل دي كلها بقى، بصوا كده الانجل دي هتبقى هتبقى 180 بلس سيتا. طيب تعالوا نشوفها. نيجاتيف زد هتبقى نيجاتيف ار كوزاين سيتا بلس اي ساين سيتا. طيب مش هينفع عندي، احنا اتفقنا ان المودولس must be positive value، يبقى النيجاتيف دي can't be in front of r, so we have to change it to be r
كوزاين سيتا. دونت فورجيت النيجاتيف دخلت جوه البراكت اهي، وهتخش الناحيه الثانيه كمان هتبقى نيجاتيف، ايوه، اي ساين سيتا. طيب الرول عندنا بتقول ان الزد لازم تكون ار كوزاين سيتا بلس اي ساين سيتا، يبقى النيجاتيف دي مش مظبوطه. طيب هي الكوزاين في مكانها ولا مش في مكانها؟ في مكانها. والساين yes it's position, but the difference here is the sign before الكوزاين وبefore الساين. So we have to know cosine. Where is cosine negative? Where is sine negative? Again negative or negative, it will be in the third quad. So R will be cosine 180 plus theta plus I sine 180 plus theta. وده الفورم اللي هو ريليتد لمين بقى؟ ريليتد للنيجاتيف زد اللي هي الاديتيف انفرس اوف ذا كومبلكس نمبر. طب ده في الاديتيف انفرس. طيب في المالتيبليكاتيف انفرس اللي هو لو انا عندي كده z equals r cosine theta plus I sin theta، يبقى 1 over z هتبقى ايه؟ 1 over z هتبقى على طول دايركتلي ونحفظها، هتبقى عبارة عن 1 over r cosine negative theta plus I sin negative theta. نخلي بالنا يا اولاد من الموضوع ده كويس جدا، الفرق بين لما تبقى z equal r cosine theta plus I sin theta 1 over z يبقى شكلها ايه؟ 1 over r cosine، هي دي بس اللي بعملها multiplicative inverse، cosine negative theta plus I sin negative theta. انما لو رجعنا كده اللي هي الاديتيف انفرس اللي هي الزد ار كوزاين سيتا بلس اي ساين سيتا، لو انا حبيت اجيب النيجاتيف زد الاديتيف انفرس بتاعتها تبقى ار كوزاين 180 بلس سيتا بلس اي ساين 180 بلس سيتا. ودي نوتس مهمه جدا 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 جدا، ونخلي بالنا ان الار اللي هو الموديلس اوف ذا كومبلكس نمبر must be positive value. الفورم لازم تكون هنا كده z equals r cosine theta plus I sin theta. الار دي لازم تكون هنا بوزيتيف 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 دونت تشينج. طيب اي تشينجينج بيحصل في المساله سواء جت النيجاتيف هنا او سواء جت النيجاتيف هنا، اي تشينجينج في الكومبلكس نمبر ما بغيرش الموديلز بتاعته او اشاراته، لكن ببدا اتعامل مع السيتا او الساين اوف ذا سيتا. وساين اوف ذا سيتا معناها ان انا هغير الكواد، واحنا عارفين ان السيتا بتتكتب as it is if it's in the first quad، 180 minus second quad، 180 plus third quad، 360 minus theta in the fourth quad. بكده بنكون خلصنا الجزء ده من الكومبلكس نمبر ان شاء الله، وعلى وعد ان احنا نستكمله في حلقه قادمه باذن الله. نترككم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.